تفضلي، ما في شي من قيمتك، إن شاء الله تعجبك. ليش معذبة حالك؟ في بيناتنا هدايا؟ ولو خيرك سابق يا رزان. نرد لك إياها بالأفراح إن شاء الله. إن شاء الله أفراحنا وأفراحكم. هاتي لشوف، عم تشوفيها لصفاء؟ شو أخبارها؟ كتير كتير منيحة، يعني بدك تقولي ها شي جمعتين ثلاثة وبتولد إن شاء الله. إيه الله يقومها بالسلامة، بس تولد خبريني ها. إيه أكيد، مشان نروح سوا. وأنتي شو أخبارك؟ لساتك عم تداومي بشغلك؟ إيه لكن عم داوم مثل العادة، ليش فيني أقطع؟ برافو عليكي، قول أنتي شاطرة ونشطة يخزي العين عنك يعني. تقومي لورجيكي على البيت؟ إيه يلا. شو هاد؟ شو هالهدية المعدة هي؟ إيه شو شايفتني ولدانة لتجيب لي غطا تخت؟ فظيعة فظيعة هالمرة، شو إنها بلا ذوق بالهدايا. أهلين وسهلين، أهلين وسهلين برزان، كيفك؟ الحمد لله ماشي الحال. هي عملت لك إياها بدون سكر. شكرا. ألف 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 مبروك نجاح ابنك. ميرسي. عقبال فرحته إن شاء الله. ميرسي. يعني هي هدية بسيطة، يعني مو قد المقام. تفضلي. Oh mon Dieu حبيبتي، ليش معذبة حالك؟ في بيناتنا كادويات؟ ولو أقل منا. انتي دايما دايما intelligente. شو اخبار صفاء؟ عم تشوفيها شي؟ لا والله، بس سمعت انه ولادتها قربت. ايه ان شاء الله تقوم بالسلامة يا رب. امين يا رب. دخلك شو اخبارها لوفاء؟ صحيح ما عم تشوفيها لوفاء على التلفزيون؟ عندها برنامج مسابقات بيطير العقل، قال عم يشتروا اعمال يدوية من جمعيات خيرية ويوزعوها كادويات، في قطع كتير كتير jolies. ما عم يصح لي اتفرج على شيء، بس تشوفيها سلمي لي عليها كتير كتير. الله يسلمك يا رب. قومي نشرب الكافيه على البلكون. ايه والله اشرح. شو هاد يا لطيف، شو مشرشح؟ اي والله مو joli. هلا حدا بيهدي ولد بنجاحه شرشف تخت؟ ايه شو نحن عم نطهره للولد؟ يي شو vulgaire. هلا طرقتني منية بهدية معتة، عم قول لحالي ليه صار عندها بيت جديد من ورا الكحتنة والبخلنة. الله ألف مبروك الخطبة. الله يبارك فيك يا رب، عقبال عند أولادك. ميرسي. بس مو صغيرة بنتك على الخطبة؟ والله هي من جهة صغيرة صغيرة، بس شو بدنا نساوي؟ أول ما شافها العريس طار العقل تبعه فيها، وقال إنه بعد ما تتجوز بتكمل دراستها. شو بدنا نساوي؟ بس يجي النصيب ما حدا بيقدر يحكي. ال coup de foudre يعني الحب من أول نظرة. يا سلام إذا إجا ما بنقدر نقول له لا أبدا. على كل هي cadeau للبنوتة. تسلمي، شو بتضلي مزوقة. والله ما كان في داعي تعذبي حالك. ولو أقل منا. لا لا بتفتحي بس روح. ما عندي صبر، بدي اشوف الهدية، بدي اشوف ذوقك كمان. يا عيني تاخذ العقل. عجبك؟ ان شاء الله يلبق للتخت اللي بدهم يشتروه. ما راح يشتروا تخت، بدهم يسافروا لامريكا. امريكا؟ Oh my God. اصبح خليه ياخذوه معه. اكيد لانه بجنن. بنتي رايحة على أمريكا، أحلى الأخت يهنيك، حتاخذ هالبهدلة معها؟ أخ لو فيني زدلك إياه وبشك هلا وبلا هالمنية. يا لطيف على هالذوق، أنا حبي بيتي وعلى تختي هيك شرشحة. خلص خدي حرقيه كبيه. الله قديشو حلو، بيطير العقل. ماما منين جبتيه؟ أعطتني إياه مدام ناريمان، قالت لي خدي كبيه حرقيه. طلعت لك فيه هيك، قلت شو احرقه وكبه؟ والله حلو كتير. لا بدي انا اخده اذا هي مو عرفانه قيمته. يا لطيف شو بطرانه هالمرة، لا ومانا مزوقه كمان. قال حرقيه وكبيه، بجنن. شوفي الوانه بيطير العقل. ماما اعطيني يا الله يخليكي. وحياة عينك يا بنتي رح خبي لك يا لجهازك، وحياة عينك. ماما ما بدي يا لجهازي. في دكتور عنا بالجامعة كتير منيح معي، من مدة عمل عملية، حابة اخذ له اياه. لا ما في. هذا الدكتور كتير منيح معي، ولو ما كنت اصلا ترفعت على السنة الثانية. خليني اخذ له اياه. خلص لك امي، خدي امري لله. صباح الخير دكتور. يا صباح النور. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. هو ما في شيء من قيمتك، تفضل. شكرا. كان في داعي تعذبي حالك يا انسة نادية. ولو دكتور صدقني ما في شيء من قيمتك. بالإذن. مرحبا خليل. منال زوجتي الحبيبة، خير ليش اجيتي؟ شو خليل ما بدك يعني اجي؟ شو هي خليل؟ هي هدية جابت لي اياها طالبة عندي بمناسبة عمليتي. ايوه شي مزوق طالبة خليل. فيني شوفها خليل؟ لا منال، ما حلوة تفتحيها هون، تشوفيها بالبيت. يلا أنا عندي محاضرة شي ساعة زمان، إذا بدك انتظريني هون. هلا بشوف، بركي باخذ لي فنجان قهوة لبين ما تجي. العمى نفس الورقة، يكون نفس الكيس كمان. نفس الشرشف. لا مو معقول يكون في مثله اثنين بالبلد. بس هذا شو جابه لهون؟ كيف وصل لهون؟ الو الو، مرحبا سامية، كيفك حبيبتي؟ شو اخبارك؟ منيحة أنا الحمد لله. شو مبروك، قاعد ترفعتي بالشغل. قدريت. ايه بتستاهلي حبيبتي بتستاهلي. سامية شو بدي اقول لك؟ فيني اجي بكره لعندك وبارك لك؟ ايه على 7 منيح؟ ايه طيب ماشي، يلا بشوفك لك، يلا bye.